الحمد لله ولي المؤمنين، وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله النبي الأمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بخير وصية، ألا وهي تقوى الله جل وعلا، وهي خير زاد ليوم المعاد. إخوة الإسلام، من أصول الإيمان وقواعد الإسلام تحقيق الأخوة الإيمانية بين المسلمين ونشر المودة في مجتمعات المؤمنين. قال جل وعلا: إنما المؤمنون إخوة. وقال حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم. فإن الأخوة الإيمانية أصل كبير في الإسلام يزاوله المسلم في علاقته بإخوانه المسلمين ومجتمعه المسلم مساواة عبادية، ويمارس ذات شعيرة من شعائر الإيمان يقوم بها المسلم كفريضة عظيمة لا يدفعه غرض نفعي ولا مصلحة ذاتية. وبهذا يصير المجتمع المسلم كما أراده الشرع العظيم كالبنيان الواحد يشد بعضه بعضا، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن البنيان يشد بعضه بعضا. وشبك بين أصابعه: إنها أخوة تتطلب التضحية والفداء والتعاطف والتراحم واللطف والرفق وغيرها من المعاني والمسالك الكريمة التي دعا إليها المصطفى صلى الله عليه وسلم في قوله: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والهمة. إخوة الإسلام، ومن منطلقات هذه الثوابت الإيمانية والأصول الإسلامية فإن أمة الإسلام مطالبة أن تحافظ على وحدتها الإسلامية وصفها الإيماني، وأن تحذر من مكر الأعداء ومخططاتهم في تفريق الصفوف وتمزيق وحدة المسلمين وبث وسائل العداوة بينهم ونشر عناصر البغضاء في مجتمعاتهم، حيث قال الله عز وجل: ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر. إنما تعانيه أمة المسلمين اليوم من تفرق المجتمع الواحد وانتشار ثقافة العداوة والبغضاء في مجتمع واحد، حتى آل الأمر إلى حمل بعضهم السلاح على بعض. لأمر جليل لا يرضي رب العالمين ولا يستقيم مع أحكام الدين ولا يتفق مع وصايا سيد الخلق عليه أفضل الصلاة والتسليم. يقول صلى الله عليه وسلم: لا يشير أحدكم على أخيه بالسلاح فإنه لا يدري لعل الشيطان ينزغ في يده ويقع في حفرة من النار. إخوة الإسلام، احذروا من أسباب التفرق، تجنبوا عوامل الفتن، احذروا من أفعال تؤدي إلى مفاسد لا تحصى وشرور لا تتناهى من سفك الدماء وهدم الأعراض وإفساد المقدرات وغلغلة الصف وزوال هيبة مجتمع المسلمين، والأعداء يتفرجون فرحين مستبشرين. فذلك ما يرى في الأمة، ذلك هو بغية الأعداء وهدفهم وغرضهم ومقصدهم، حيث يقول الله سبحانه وتعالى:
خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأمروا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم. إخوة الإسلام، من أعظم أسباب الفتن التي يجب الحذر منها والبعد عنها السعي بالتكفير لعامة المسلمين